صدى البلد بقالها 10 سنين، كل سنة طيبين ودايما في تقدم ومحطة جميلة يمكن أثبتت نفسها في خلال الفترة دي، ودايما يا رب من تقدم لتقدم. كل سنة وقناة صدى البلد طيبة وكل العاملين فيها بخير وكل مشاهدينها بألف خير، ودايما يا رب صدى البلد تبقى دايما في الريادة. مبروك لتلفزيون صدى البلد على 10 سنين من العطاء والازدهار والنجاح، عقبالي 100 ودايما نجاح وازدهار، بحبكم كثير. كل سنة وقناة صدى البلد القناة المحترمة وكل القائمين عليها بخير وصحة، وإن شاء الله من نجاح لنجاح ومن تقدم لتقدم. كل سنة وانتم طيبين وعيد ميلاد سعيد وعقبال العيد 100 والـ1000 إن شاء الله، ودايما في نجاح وازدهار مستمر بإذن الله. كل سنة وصدى البلد طيبة، كل سنة وهي منورة قنوات المصرية والعربية، دايما كده يا رب من نجاح لنجاح، دايما مستمرين بالبرامج الحلوة، وإن شاء الله السنين اللي جاية تبقى أقوى وأقوى. صدى البلد من القنوات اللي دايما بتستضيفنا وبتقدم لنا حاجات حلوة وفي كل عملنا بصراحة، يا رب دايما بالنجاح. صدى البلد عظيمة وقناة مصرية أصيلة وناجحة، متواجدة في ظل برضو منافسة صعبة وفي ظل ظروف في الإعلام يعني كريتيكال قوي. بقول لكم كل 10 سنين وانتم طيبين وعقبال 100 سنة من النجاح والابداع. كل سنة وصدى البلد بخير. كل سنة وانت طيبة، دايما وسطينا بعقليتك المحترمة، بمواضيعك القيمة، باحترامك لعقلية المشاهد، باحترامك لدولتنا او بلدنا مصر. الف مبروك صدى البلد. كل سنة وانتم طيبين صدى البلد. صدى البلد الف مبروك وعقبال مليون الافات السنوات يا رب ان شاء الله، وتكونوا دايما متميزين وجميلين مثل ما شفناكم ومتعودين عليكم. صدى البلد قناة كبيرة وقناة مؤثرة، ودايما ان شاء الله في التقدم، ودايما تتراعوا كل الفن وكل الحالات الايجابيه اللي في موجوده في الوطن العربي. اقول لسادة البلد كل سنه وانتم طيبين يا سادة البلد، و10 سنين كلها كفاح ونجاح، وان شاء الله 100 سنه جايه كمان ونفضل معاكم يا رب ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه مرور 10 سنين عليكم، ويا رب تبقوا متابعينا على طول ونبقى معاكم على طول باذن الله بمزيد من التفوق، وان شاء الله دايما كده متفوقين ودايما مميزين بإذن الله لسنين، لعشرات السنين الجاية بإذن الله كمان إن شاء الله. بقول ألف مبروك لقناة صدى البلد بمناسبة مرور 10 سنين على تأسيس هذه القناة المميزة، واللي أنا بعتبرها بجد اسم على مسمى، هي حقيقي صدى البلد.